شو تحب تحكي بشهر رمضان؟ رمضان رمضان، وان شاء الله كل عام وانتم بالف الف خير. كل عام وانتم بالف خير، وان شاء الله رمضان يعود عليكم بالصحة والعافيه. والله هذا رمضان فد خطيه، كلش بقهر عليه والله العظيم. شو السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله رب بخير. طبعا رمضان كريم عليكم، ان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والسلامه، وان شاء الله شهر خير على الجميع. واليوم عندنا تصوير، خليكم ال vlog وشوف اليوم شو حنسوي. رمضان كريم مرة ثانية يابا. طبعا اليوم ويا ليث الاسدي. شو اسدي؟ ليث الجبوري. وشنو رايك بالخمول ورا الفطور؟ خطايا عاشتي اذا عمار هسه فطرنا هنا ورا الفطور. والله. وبس الخمول عندنا فول نعسانين. مال شنو طه؟ حبيبي حبيبي، يلا. طبين. واحد ثاني والصبح. هاي ما اعرف، يعني كنا هيك ورا الفطور كنا ننعس. على ربي بيته. وعاشتي ذا العمار جاب لنا شاي، كلش عاشتي ذا. شاي. عمود نصحصح. خلينا نكمل التصوير. هذا عمار الصلاة مالته 10 ثواني. لك شنو ما يريد يصور؟ شنو ما يريد يصور؟ لك منو ما يريد يصور؟ بس اريد افتهم منو هو؟ بس خل احكي. منو ما يريد يصور؟ يلا. والله صحيح، بس قلت لك انا ايش قلت لك؟ انا خذ كلمة مني ما اطلع من الصلاة مالته 10 ثواني، 10 ثواني. شاب والزم يلا. 10 ثواني ماكو. الزم، انا خابر شو اقول؟ داير كادر كومبارس رجعوا cue. تفضلوا تفضلوا، جاهزين، يا اهلا وسهلا بكم. مو لازم يقول له الراتب؟ ها وبعدين مو مش عندك شو رجعك؟ مو اقول لك عندك حوارات. مو احسن؟ إيه. يلا يعني تفضل تفضل، بيتكم هذا بيتكم. طلعت وردت. ايش تشرب، شاي لو قهوة؟ احنا جايين على الله وعليك، رايدين 120 شده. نونا حبيبتي، خلينا نكمل تصوير. نونا، شلونك حجينا؟ اخبارك؟ اهلا وسهلا بك عمار. ابو طاس حولك. لا يابا. خذها خذها روح، والله ترى مو بطارية. مو راه مش يظل معلوق. يظل معلوق، ايه، اصفر برتقالي. اي هو هاي. شلون؟ خلي شوي. بعد ما تاكلين من هذا الشكر، دير بالك زين؟ المبلغ كبير، واحنا عندنا مصالح ومشاغل هواي، وان شاء الله فترة واجمع لك اياها. اي ابني عرفتك تعرف. هو صراحة هذا المبلغ صعب. ليث تعال خذ قريب، ليث بس تعال اقعد هنا. ليث. خلينا ناخذ هاللقطه. عوف هاي اللقطة بالاخير، تعال خذ هاي اللقطة. إيه، هنا، لقطة. ارفع. خذها قريبه قريبه، reaction وجه، reaction وجه. مو طقطقت والله، بدي ادوس ال cue عاد ادوس. مو دستها؟ ايه ابني عرفتك، صراحة المبلغ اللي طلبته انت مبلغ كبير، وانا عندي مصالح ومشاغل وصعب ادبر لك هذا المبلغ. يلا من خالته. عيده. الموبايل طلع. شكرا حجي، عرفتك وياي. والله ما الساعة. ما طلع راسك عمار. عيد عيد. يا اهلا وسهلا بك. بس والله العظيم عيب عليك. لا، خلي يوضحها بالاخير. جاء لي هذا البطران يريدني ادخله مستشفى على حسابي، مستشفى، وفوق ما حسوي له اسمع واسطه. اللي صوتك. فوق ما حسوي له واسطه وادخله مستشفى، نوبه تعال اعطيني فوقها فلوس 10 ملايين مال العمليه. 1 2 3 cue. هلو حبيبتي، لا واحد جاي يريد مني ادخل اخته للمستشفى وفوقاتها يريد 10 مليون، انت جواك ال 10 مليون، تدوى 20 مليون. شو تحب تحكي بشهر رمضان؟ رمضان رمضان، وان شاء الله كل عام وانتم بالف الف خير. كل عام وانتم بالف خير، وان شاء الله رمضان يعود عليكم بالصحة والعافية. والله هذا رمضان فد خطيه، كلش بقهر عليه والله العظيم. شو طبعا ملاحظة محمد يدري بيها، هذا عمار كل يوم يلقى فاطر، بس هو خلف الكواليس فاطر وبالتصوير صايم. مو صحيح لو لا؟ الحمد لله والشكر. يعني زين من حتى يقول؟ ايام الامتحانات انا همين اصوم شباب، يعني خلوها يعني نصيحة طول عمركم، انه انت كل ما تتعب اكثر بالصيام راح يصير لك اجر اكثر ان شاء الله. طبعا يعني هو كذب، هو صايم، بس يعني احنا لازم نسوي نلطف الجو. هلا هلا نايم، قوم قوم السحر حبيبي قوم. طبيت وبطلت. عمار، شنو راح تسوي برمضان؟ يعني شنو المقاطع حتنزل؟ رمضان مسوين جدول احنا، وهسه نزلت اول مقطعين، وان شاء الله راح ينزل المقطع الثالث، بس باقي الايام من تكمل القاع، يعني احتمال بين يوم يوم او كل يوم ينزل مقطع ان شاء الله، او فلوقات مستمرين، وان شاء الله مقاطع كلش حلوة. هذا stand. انتظروا شغلات من عمار كلش حلوة منزلها برمضان. واي لو يروح يم ليو، لو يروح على هذا الكلب. يا حبيب سلام عليك يا حبيب. بعد يقرا مولد. عليك يا حبيب سلام عليك أيها المبعوث فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام الأنبياء، يقتضي بالحب قلبي، قلبي خير رسل ربي من. طبعا هسه انا رجعت هسه للبيت بعد التعب والمعاناة. هو طبعا بكل تصوير تعب، ماكو تصوير ما بي تعب. ما حاب اطول عليكم، الى هنا نصل الى نهاية ال vlog البسيط. لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة. احبكم، مع السلامة. انتظروني مقاطع اجمل. No.